يو واش الدراري، كنتمنى تكونوا كاملكم بصحة جيدة ان شاء الله وانتم كتفرجوا في هذا la vidéo. سمحوا لي الدراري بزاف على هاد الغبرة هادي، ما لقيتش الوقت المناسب انني نحط لكم شي فيديو، so كنعتذر بزاف الاخوان، ولكن ان شاء الله اليوم راه جيت لكم فيديو جديد الدراري وما كاين غير الجديد ان شاء الله. so في هاد la vidéo غادي نعطيكم واحد المجموعة ديال les tags اللي غادي تستعملوهم باش انكم تبداو في هاد المسيرة ديال البرمجه. واول حاجة انك خصك تعلم ليها اللي هي ال HTML و CSS. donc راه فايت حطيت واحد الفيديو الدراري، اول فيديو حطيته في la chaîne على HTML، تقدروا تدخلوا تفرجوا فيه، وهاد la vidéo راه التتمة ديالو ان شاء الله. so الدراري بالنسبة لهادي كيفاش كونت هاد la structure ديال HTML، راه automatiquement الدراري كتكليكي غير على هاد اللعيبة وكتضرب entrée وكتكون لك la structure. ضروري الدراري هادي تكون في HTML، حيت الا ما كانش راه ما كيكون ناقصين بزاف شحال من حاجة في ال site ديالك. so الدراري المهم غادي نرجعوا ليها ان شاء الله هادي باش نعرفوا كل composant ديالاش ان شاء الله. المهم الدراري فاول balise عندنا اللي هي header 1، هاد ال header هي عنوان، مثلا نديرو فيه hello world. راه كاين فيه الدراري باش تكونوا عارفين من 1 حتى ل6، donc كاين من 1 حتى ل6. غادي تقولوا لي شنو هو الدور ديالها، فراه الدور ديال الدراري هو مثلا هاد header 1 كتكون كبيرة، header 2 كتكون مختلفة عليها. مثلا نجربو باش تشوفوا كيفاش داير داكشي. الا جينا ريفريشينا يبان لك hello world هي صغر من الاخرى. نشوفوا 3 باش يبان لكم داكشي مزيان. hello world، ها انتم الاخوان شتي دابا 1 كي دايرة، وهادي 2 وهادي 3 وغادي حتى 6، donc راه حدهم 6. دابا هادي هي la balise الاولى ديال العناوين، خصكم ضروري تكونوا عارفين هاد الدراري. ندوزو la balise اخرى اللي هي HR. donc الدراري راه مزيان غادي نقدروا اننا نسيباري بها هاد la partie هادي. هاد la balise HR كتمكن لك انك دير سطر من تحت شي حاجة. مثلا نديرو هنايا سطر، ها انتم الاخوان غادي تكون عندي واحد السطر هنايا. OK هاد la balise حتى هي راه مهمة، تقدر تستعملها تقدر ما تستعملهاش، حيت اصلا الا كنتي باغي تستعمل هادي راه تقدر ديرها بال CSS اولا تقدر ديرها ب l'HTML. donc ندوزو la balise الاخرى واللي هي bouton. مثلا انايا كيف كتشوفوا في les sites كتلقاو بزاف ديال les sites فيهم des boutons، كتكليكي عليه وكتوقع شي حاجة. donc هذاك ال bouton كيفاش انني نقدر نكونو ب l'HTML، راه ساهله الدراري. كاينه واحد la balise سميتها bouton، كدير لها بحال ما هكا كطلع لك، ها هو غادي يطلع لك. donc تيبان لك هنايا واحد بحال مستطيل صغير، راه ما غادي يبان لك فيه والو، ضروري خصك انك تكتب شي حاجة هنايا. donc نكتبوا ليه submit، دابا هو غادي يطلع لي. دابا هذا راه bouton باش تشوف دوك الالوان وتشوف ديال les transitions ديالو بزاف ديال الحوايج راه كديرهم بال CSS، وان شاء الله غادي ندوزو ليهم في الفيديوهات الجايين ان شاء الله. donc هاد la balise ديال ال bouton راه مهمة الدراري، عقلوا عليها. الناس اللي كيتفرجوا في la vidéo حاول ما امكن انك تكون فاتح محرر الاكواد ديالك وطبق معايا étape par étape من الاحسن، او الا ما كانش عندك PC تقدر تقيد هادشي في ستيلو وورقة. ندوزو دراري la balise الاخرى واللي هي paragraphe. paragraphe راه كتكتب غير p وكتكتب داكشي اللي بغيتي في وسط منه. مثلا عندك راكم عارفين paragraphe، مثلا عندي واحد النص ما يمكنش لي انني نجي نكتبو مثلا في H1 ونكتب داك النص كبير كامل، غادي يبان كبير يعني ماشي logique. donc راه في HTML كاينه paragraphe، هنا كتقدر انك تكتب النص اللي بغيتي شحال ما كان فيه، كان فيه 100 سطر، كان فيه 50 سطر، اللي بغيتي. مثلا انايا كاينه واحد la balise سميتها lorem، lorem spam، كتعطيني واحد كتبه par défaut الدراري، نجربوها lorem، عفوا الدراري، ها هي دا هي عطاتني واحد paragraphe par défaut. دابا تخيل معايا مثلا هاد ال paragraphe الا درتها مثلا في H1، شوف كيفاش غادي يطلع معايا. الا درنا مثلا lorem، ها انتم الاخوان يعني ما زالت donc كتجي كبيرة، واصلا راه ماشي logique في la structure ديال HTML انك ديرها مثلا في H1 ولا في H2. يعني من الأحسن يُفضّل أنك ديرها في paragraph وتحكم فيها ديك الساعات ب CSS كيف ما بغيتي، okay. ندوزو la balise الأخرى اللي هي la table، نديرو واحد السطر هي table. هنا الدراري فين كتقدر أنك دير les tables. دابا راه ما غادي يبان ليك والو، donc أول حاجة ضروري خصني ندير tr. عقلوا مزيان الدراري على la structure ديال la table كيفاش دايرة. أول حاجة كتكون عندنا فيها th اللي هي les colonnes. هنايا الدراري مثلا نديرو test، وهنايا عاوتاني نخلوها نفس ثلاثة ديال les tests. دابا هادو هما les colonnes. دابا شتو الجدول، مثلا الجدول كيفاش كيكون بحال هكا واحد الخط كتكون فيه كتبة وتحت منه كاينين des lignes. نتمنى انكم الدراري تكونوا فهمتوني. دابا هذا حنا صوبنا les colonnes اللي هما هادو، ودابا غادي نمشيو نديرو les lignes اللي هما td، غنديرو فيهم hello. هي دابا بتجي ليا حدا كل وحده. دابا فهمتوا ال plan الدراري، كاين عندنا th وكاين عندنا les lignes اللي هما les td. دابا هذا هو الجدول، وهكا غادي يبقى ديما كامل حتى تشوف الجدول كامل مكمول. donc هذه هي la table الدراري، la structure اللي هي صحيحه ديال la table. ديما هكا كتكون كدير la balise table ديالك، كتفتح tr، في وسط منها كدير th شحال ما بغيتي، من تحت من هاد tr كتعاود تفتح وحده اخرى وكدير في وسط منها les td، وكطلع لك على هاد الشكل هذا. donc هذه هي la balise ديال la table. ندوزو la balise اخرى اللي هي الدراري a. هذا a هادي راه تقدر انك هنا فين كتشوف مثلا كمثال نديرو هنايا مثلا ضروري غادي ندير لكم واحد test، نديرو مثلا جوجل. okay نمشيو لهنايا وغادي نديرو جوجل بحال ما هكا. غندخلو الدراري ونكوبيو هاد ال lien وغادي نحطوه هنايا. دابا شوفوا معايا مزيان الاخوان فاش غادي نريفريشي. دابا غادي تعرفوا ال plan ديال a من هادي، نكليكي عليه غادي يفتح ليا. فهمتوا دابا الدراري؟ كيتعتبر lien، هذا كيتعتبر lien، تكليكي عليها ويصيفطك لشي بلاصة. هذا هو الدور ديال a، كتحط منها الليانات، وديك الساعة راه تقدر تزوق عليها ب CSS باش ما يكونش فيها هاد اللون وهاد السطوره. donc الدراري بقات لنا la balise الاخرى ان شاء الله، واللي هي كاينين غادي نشوفوها مازال في ال PHP، ولكن مزيان نعطيها لكم الدراري دابا باش تعرفوها. كاينه واحد الطريقة اخرى باش نقدر نصايب هاد ال bouton اللي هي بال input على هاد الشكل. هنايا هاد ال input هذا هنا في حالة ما انني بغيت نديرو على شكل texte، واحد la zone de texte فين نكتب، الا خليتها ب type ديالها texte، وإلا ما بغيتش نقدر انني نبدلها ونديرها submit، وغادي تولي لي على شكل bouton. هنا بالنسبة لهاد envoyer كطلع لنا par défaut، ولكن الا بغينا نبدلوها نقدر نديرو un value ونديرو بحال هذيك اللي في الفوق اللي هي sub، اللي هي submit، وها هي طلعت لينا. كاين بزاف ديال les types. donc شفنا texte اللي هي هادي، نحيدو هاد value هادي، وشفنا submit حتى هي. donc الدراري بقات لينا وحده اللي هي file. هاد file كتمكن لك مثلا انك بغيتي عندك واحد ال fichier ولا تصويره وبغيتي تابلوديها هنايا، كدير choisir un fichier وكيعطوك باش تهز هذيك التصويره من ال PC ديالك. donc كنتمنى الدراري من هاد les balises يكونوا، حيت دابا تقريبا الدراري جمعت لكم اهم الحوايج اللي كيكونوا ديما مستعملين. ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي ندخلوا الدراري في les div وغادي نشوفوا حوايج اخرين ان شاء الله. كنتمنى الدراري يكون الفيديو خفيف طريف، وكنتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو. نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله.